دقيت باب الوطن وابوابه مسدوده، دقيت باب الوطن وابوابه مسدوده، ومن فتح بابه نزلن دمعات بخدود، صب الدمع واشتكى من دون ما يحكي، وصعب علي من شفت عين الوطن تبكي. آيا وطننا الحلو راحت حلقتك، راحت وصارت قطع سودة على حياتي. آيا وطننا الحلو يا زين يا غالي، مو انت الاول كنت ليش اصبحت تالي، مو انت الاول كنت ليش اصبحت تالي. الناس كانت قبل تتوسل تشوفك، هسه صفت بالعكس تتوسل تعوفك. آيا وطننا الحلو يا الزين يا الغالي، مو انت الاول كنت ليش اصبحت تالي. ابكي على بلدي، ابكي على بغداد، على المتحف ابكي انا وتاريخه والامجاد، ابكي على الصحفي وابكي على الفنان، وعلى الماي ابكي انا والشجر والاقصار، ابكي انا على القتل ما بين هالخوان، وابكي انا على الغدر وعلاسة الجيران، ابكي على مذهبي وابكي على ديني، على القبلة صار الذبح بيد المخاوي، نذبح بعضنا ذبح والاجنبي المحتل نتوسل بالبلد يبقى ولا يرحل، السبب خوف الشعب من حرب اهلية ومن معركة قادمة سنية شيعية، المن يكون النصر والمن يكون التاج، ويا مذهب اللي ينتصر وتحج الى الحجاج، من ياتر المنتصر لو فاض بين السيل، ولكم ترى المنتصر امريكا واسرائيل. هذا العراق الحلو بيه الزمان اندار، ولو نار هسه انطفت تشتعل باكر، الليل ذاك الحلو اللي يجنن ببغداد اصبح يضيق الخلق وياما ما تراد، والماي ذاك العذب ما عاد نفس الماي، روجاته يبكي مدمع واحزان بيها هواي، صار بينا وجرى ما يخطر على البال، ومو كنت دمع ينبكي ولكن حكي ينقال، بسبب وبلا سبب نتكاتل على المال، ونسينا عدنا وطن وجروح بيها اشكال. هذا العراق الحلو ما غير حبين، وبغداد بيت الاهل البيت ربين، شاف العراق الحلو من الهموم اشكال، ويا من جرح الوطن بس ما بكت عينه، ونصحونا يا ما بشر نرحل الغير بلاد، وما عفنا هذا البلد ونحبه ظلين، بس خايف انا خايف يضيع البلد ما بين هذا وذاك، وشي عوضة ان الوطن لا مال لا املاك، نحتاج مال الدول اموال تهدينا، بس لو طلبنا وطن يا اهل ينطينا. بعد ما جابت ام اللي يمسكن يا العراقيات، ما مخلوق والله اللي يمسكن يا العراقيات، حلوات الطبع واخلاقشن حلوه، والرايد يمسكن يا العراقيات، يخسى وما يقدروا يغذيلشن فدوه، انت للعراق احزام يا الحلوات، انت نشوق يا خدمة احنا بشوقشن يا عين متولعين، وياشن عمر عشنا وتربينا بالجبهات، ما بتشان طار الموت بس فراقشن هو اللي بتشيله.